السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم فيديو جديد شاركتكم فيه روتيني النهار اليوم كامرأة عاملة وربة بيت، واكيد ما زلت مكمله معاكم في التحضيرات المسبقه اللي تساعدنا في يومياتنا كنساء عاملات او ربات بيوت، وتقدري تعتمديها في تحضيرات رمضان ان شاء الله. وشاركتكم بعض المشتريات من الخضر للاسبوع الثالث من شهر ديسمبر. شريت البطاطا وجزر وشريت راس تاع شوفلار، وبغيت نشارك معاكم كيفاش تقدروا تحتفظوا بالجزر، مع العلم انه وقته راه ب50 دينار جزائري للكيلو، اللي 5000. يعني تقدري تخزنيه لرمضان ولا تعتمدي هذه التحضيرات تستفادي منها في يومياتك. نجيبوا الجزر نقوه مليح، نختاروا نديروا اللي صغيره واللي موين واللي كبيره، الحبه كبيره شويه، نختاروا كل وحده ونديروها وحدها. اللي صغيره ولا موين نقسموها هكا على 2، هذه نستعملوها في مرقه طعام ولا في مع الرشته، ولا نديروها في حريره، في القدره تاع الحريره ولا الشوربه، ولا تلقاوها كاين بزاف وصفات اللي نستعملوا بها. هذه اللي تكون شويه متوسطه، وهذه نستعملوها في مع الزيتون، طاجين الزيتون. والهذيك اللي شويه الحبه كبيره ولا نرابوها. هذه اللي مرابيه تانيك تقدري تستعمليها في الحشوات ولا في لي غاتا. كاين بزاف وصفات البنات راح نشاركهم معكم تاع حشوات. لشهر رمضان ان شاء الله راه على الابواب، حشوات ولا لي غاتا نستعملوا فيها هذه الجزر هذا اللي مرابي. ها هما اللي راني قطعتهم قدامكم، هادو هما. هنا قبل ما نبدا كاع نقاو التقطع كنت دايره الماء يغلى، الماء كان يغلي فوق النار. لازم البنات نديروا الجزر تاعنا في الماء غالي، راكم تشوفوا الماء غالي. نحطوا الجزر تاعنا زروديه، نحطوها ونحسبوا لها من بدايه الغليان، نحسبوا لها 2 دقائق حتى ل3، هذه الماكسيموم. والبنات الجزر دروك راهو كيما نقولوا طري، بالخوف يطيب معكم. حنا ما خصناش نطيبوه، حنا خصنا نعتمدوا هذه الطريقه برك باش نحتفظوا به اطول مده ممكنه وما يخسرش معنا. وهذه الطريقه نفسها نعتمدوها مع الاخرين، مع الجزر اللي كان مقطع بالطول ولا مع هذا اللي مرابي. وهذاك الماء نفسه تقدروا تستعملوه، يعني ماشي شرط تبدلي الماء، نفس الماء استعمليه في كاع ال3، وتكوني موجده الماء بارد. انا هذاك الماء اللي من بعد ما حطيته الجزر من القدره درته في ماء بارد جدا، وهذه هي النتيجه. وندسته في الكونجيلاتير المده اللي بغيتها ان شاء الله. وهنا هذا طاجين بسباس درتو للحشاء. الا كنتم باغيين البنات نشارك معكم الوصفه ما عنديش مشكل. هذه الطريقه تخلي الغراوين اللي ما ياكلوش البسباس ما يفيقوش به وياكلوه نورمال، مام كاين كبار ما ياكلوش يخلوهم ياكلوه. الا بغيتوني نشارككم الوصفه ديروا تعليق، وإلا عجبكم الفيديو ديروا جيم وابوني، والسلام عليكم ورحمه الله.